اي حسومه حبيبي شو اخبارك؟ شو هلا تبين؟ والله موجود بس عندي شغل. والله صاير شنو هاي شلون صاير حتى ضعفان إيه. هاي تاخذ. هلا بحسومي هلا هلا عيني قلبي بيك. يمه صاير تخبط فدوى قلبك. فدوى اروح لك عيونك يمه تخبط حتى ضعفان صاير يتجنن فدوى اي تخبط يا بعد قلبي الله شو ما يخليك. تبين؟ والله موجود بس عندي شغل. خطي الله يستعان اشغال قواتك راني؟ اي والله داق علي. لا هيجي دقيت عليك في الموضوع. اي قولي. اقول لك قولي. صدق قالوا عليك تقلد صوت بنات صدق. يمه فدوى يقطب الارصده يمه ايش بدريك؟ سمعنا شو ايش تعرفون؟ عبالك اي كان حولت لي 1000 شو حولك شرف؟ إيش لوني بدي يا يكفني. حظي هو انا هذا حظي ما عندي حظ ما يكفني. ما يكفنك اي زين انت تقلد صدق صوت بنات اي انا سمعت بس ما سامعه من خل عندك دنا أقلد لك؟ اي خل نسمع. هلا حبيبتي شلونك؟ بعد اقوى اقوى اي الو اي ها قابله اغشك اريدك بموضوع بس خو ما تفشلني. لا قولي ما فشلك. حبات حبات إيه، متأكد. اي حبات. متأكد؟ اي متأكد. اوكي اريدك تخابر لي على ابوك عن اذنك عن اذنك. دق دق. افتح مايك افتح. الو الو ابو محمد. عيون ابو محمد. لا ابو محمد ابو محمد. اي انا ابو محمد. متأكد؟ انا ابو محمد وابو محمد وعم محمد. الظاهر انا غلطانة باكم. باي. ها ايش قلت لك؟ ما صدقتي. صدق تحكي هاي راحت بس غير صوت حلو. خلي ادق عليها انا. دق دق. تفتح خط. نشلع قلبك خليش على قلبك. مو بنزلك. أوكي. الو الو منو؟ يا بنت مو ضرب ابو محمد. ايه عيني. اي انا ابو محمد يا عين. قولي عمري. اقول لك عيني. عيني. دز رصيد. شنو؟ دز رصيد. اي ما يخالف ادز رصيد بس غير نشاف اشوفك. ايه غير اخابرك ايه ونشاف ونطلع وبعدين جنك على ارصده اشبعك ارصده. ايه تدز لي والنوف نطلع. واذا دزيتك تطلعين وياي؟ ايه اطلع وياك. اكيد؟ ايه اكيد. يابا راح ادزك رصيد ابو العشره. ابو العشرة شنو؟ لا شنو؟ اريد ابو ال25. زين انت مشتركه بالانترنت؟ ايه خوش اذا مشتركه بالانترنت ادزك ابو ال25. اوكي. امرين امر. فدوى قلبك. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. هلا. شنو يا صديق كذي؟ يعني هذا مو معقول يا عمي. صديق عمي تباعوه ردوا السلام. ايش مالكم نايمين على الانترنت؟ بويا والله راح اموتكم هذا الانترنت يا يابا. بويا سووا بينا شو اسمه يسمونه الفيسبوك. وي يا يابا عمي الله يساعدك. بويا اوه مرة شاكو شو تريدوا؟ شايف؟ وشنو انت عمي؟ غدا سويتي غدا؟ الغدا؟ انت يا هلا وكل الهلا ابو عماد. اهلا الله وسهلا. بخير. الله بخير. شو الوجوه ثقيله. اقول ابو عماد نعم. خير؟ ما في شيء. فوق تسالني خيرك؟ نعم معقوله؟ تستخبرني اني؟ شكو استغفر خير ما في شيء. وتقول شكو فوق هالنوم؟ فهمني اكو شيء صاير ما ادري يعني. طبعا بعد انا المن جاي اتغدى يمك، جاي افهمك. بالعكس هذا البيت بيتك وتتغدى وتاكل وتشرب وتنام وش تريد انا حاضر. انا حكي هذا ما يصبر فيه. اسمعني زين، انا انطيتك بذي تعبان عليها، ما منطيك شغله، ما منطيك كتله من مشاعر انسانه متزوجها، بعدين هاي زوجتك الثانيه وساجينها بالبيت، حصل عليها طلع وحضرتك انت براحتك تطلع الطوب تتمشى لابس تراك سوق
لاعب طوبه اصلا انت. والله انا العب طوبه ولا لي علاقه بطوبه نهائيا. قصدي لاعب طوبه بالنار. اما انا جابني على النار، انا وين والنار؟ اصلا انا اخاف من النار. بعدين خليني اقول لك انا ما احب لا كريستيانو ولا هذاك ما يسموه ميسي ولا ريال ولا شو اسمه كل الفرق اللي تلعب طوبه ما اسكت بلا ما تفتت. اسمع اقول لك، لا تجيب لنا وتزود بصف الماعون. خليك وياي وركز. انا بطيحك بنيه تعبان عليها. زين انت متزوج 2 نسوان. لعلمك انا راح اتزوج الثالثه. قصدي هذا اسمع اقول لك، لا تضل تمثل. هاي اساليبك ممكن بالسوق تستخدمها ويا الناس الفقراء، بس وياي لا. عاجلك وخافك وعرفك واعرف اساليبك زين. افتهمت له ولا؟ هاي يا بنتي تعبت وياك وتشكي هواي، لا مره ولا مرتين. وبعدين ما شاء الله لابس لي كوكتيل، الحذاء ماروني والتراكسود رصاصي وانت بنزرقي. شنو حكي ابو عماد؟ هذا حكي جاب على الحكي هذا؟ شنو بدي؟ شنو حابسه؟ شنو ساجنه؟ عمي بدك مدلله ومعززه ومكرمه ببيتها، شو تريد تسالها؟ ما شاء الله ما شاء الله النوم بتحاججني. زين يابا ولا ارصدت توزع على البنات؟ عين والتليفونات مالتك والحبيات، وينك وين الحبيات كأنك تشوله؟ معقولة انت تعبرهن علي سوالفك؟ عماد مستحيل. اني ارصده وحبيات وجوله. جاب جوله على الحبيات. بعدين شغله واحده، شنو هالسالفه؟ مين جبت لي هالسالفه؟ اكو شنو حبيات؟ اكو دليل. اسكت. شنو دليل؟ ما تبغى اسمع الدليل. فوش اذا مشتركه بالانترنت ادزك اول 25. اوكي هذا اني؟ لعن منو؟ قرصطيانو؟